بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوان مرحبا بكم في الفورماسيون إلكترونيكانيك سيستم أوتوماتيزي وعلى وجه الخصوص أناليز دي سيركوي أسومي كوندكتور وعلى وجه التحديد إكزرسيس نيميرو 3 في رودريسمون دوبل ألتيرنونس. دونك هذا الإكزرسيس غادي يكون هو آخر إكزرسيس في الرودريسمون، ومن بعد إن شاء الله غادي نبداو نخدمو في الفيديوهات ديال ليزامبليفيكاتور، لأن كان لي مجموعة ديال الطالبات وكنا صاد عن التأخير. دونك هاد الاكزرسيس ديال الدوبل التيرنونس تا هو راه مهم بزاف، وهذا بالخصوص راه كيتلاح في ليكزامان فان دو موديل. حاولوا تردوا معاه البال وحاولوا تكابتيو هذوك العلاقات اللي خدمنا. راه فقط الا خدمتوا ديك الفيديوهات ديال الشروحات اللي كنشرح فيهم العلاقات، هادشي كيبقى غير تطبيق، راه ماشي شي حاجه صعيبه. اين فوا تفهم لي رولاسيون هادشي كيبقى مجرد تطبيق. واضح؟ دونك نتعرفوا على المونتاج. سوا المونتاج سويفون، اون ا ترانسفورماتور، اون ا 4 ديود T1, T2, T3, T4. On a la charge R en parallèle avec le condensateur de capacité C. On applique au transformateur une tension sinusoïdale de 220 volts et 50 Hz. La charge résistive R égale 100 ohms. Le rapport du transformateur 1S sur 1P égale 1 sur 10. La tension directe de chaque diode est VT égale 0,6. Donc, ملي كتعطينا التونسيون ديريكت كنحسبوا التونسيون ديالهم، ما كنديروش زيرو. امتى كنديرو التونسيون ديال الديود كيساوي زيرو؟ الا قال لك اون كونسيدير لو ديود بارفي. اين فوا كتسمع لي مون بارفي راه التونسيون ديال الديود كيساوي زيرو، لان كيولي لكم بحال الانتريبتور اوفير. واضح؟ l'ondulation de la tension au borne de la charge est de 0,5 volts. Donc الا رجعتوا اول فيديو في الفيتراج تعرفوا بان لودولاسيون دو لا طونسيون بورون دو لا شارج راه هي دلتا في، وديجا خدنا العلاقات ديالها شنو كتساوي وكيفاش كتستخدموها. ردوا البال مع هادي. دونك بروميير كيسيون ا calculer la valeur moyenne de la tension de la charge et celle du courant qui traverse. Donc il faut calculer la valeur moyenne de tension، يعني التونسيون موين ديال لا شارج والكورون ديال الكورون موين ديال لا شارج اللي كيترافيرسي لا شارج. واضح؟ يعني التونسيون موين والكورون موين. Question P. Trouver la capacité du filtre. يعني الكاباسيتي ديال هذا الكوندونساتور كيفاش غادي نكالكليوها، وديجا شفنا العلاقه وديجا درنا ديمونستراسيون ديالها. دونك هادشي كيف ما كتشوفوا غير التطبيق ديال داكشي اللي شفنا. بالنسبه للسي ديتيرميني لا فالور مينيمال دو لا طونسيون رودريسي، هاد العلاقات هي ديجا شفناها وديجا شرحناها مزيان. دي trouver la tension inverse maximale appliquée à chaque diode، هادي غادي نشوفوها دابا. واضح؟ دونك كيسيون باينين ما كاينش شي مشكل. نشوفو لا كيسيون ا، نعاودو نقراوها. كالكيلي لا فالور موين دو لا طونسيون دو لا شارج. بالنسبه لبغا نكالكيلي لا فالور موين خاصني طونسيون ماكسيمال. واضح؟ وباش نكالكيلي طونسيون ماكسيمال خاصني طونسيون سورس، لان الطونسيون ماكسيمال تيغال كوا اي ماكس تيغال يو اس راسين دو موان دو في تي. علاش درت موان دو؟ لان عندي دوبل التيرنونس. واضح؟ دونك اي اس تيغال كوا؟ دونك مادام عطيني هنايا رابط ترانسفورماسيون، اذا اي اس غادي نجبدها من العلاقه، لان عندي طونسيون اي او، عندي طونسيون دونطري وعندي لي زونغرومون لونتر سورتي. دونك سي لي باش نجبد اي اس. دونك اون ا اي اس سور اي او تيغال ان اس سور ان بي. دونك اي اس تيغال كوا؟ تيغال اي او fois NS sur NP. IE اللي هي 220 fois 1 sur 10. Donc 220 sur 10 تساوي 22. دونك هادي sur 10. دونك IS كتساوي 22. إذا لقيت إس كتساوي 22، يعني 22 3 راسين 2 موان 2 فوا 0,6. غندير لابليكاسيون نيميريك 22 3 راسين 2 موان 2 فوا 0,6. دونك طونسيون ماكسيمال تيغال 29,91 كتساوي 29,91 فولت. هي طونسيون ماكسيمال.
بالنسبة للطونسيون مويان هما اللي باغيين، يعني I مويان تيغال 2 I max sur P. غادي نحسبها on a 2 fois I max لقيت 29.91 وغادي نقسمها على P اللي هي 3.14 ناكو تساوي لي 19.04 فولت. هذا هو الطونسيون مويان. مي لو كورون مويان غادي نخرجها بالوضوم. on a U égale R fois I, ça veut dire I égale U sur R. Donc I moyen égale tension I moyen sur R. Tension I moyen اللي هي 19,04 sur la charge R égale 100 ohms. Il y a 0,19 ampères. Voilà le courant moyen. Calculer la valeur moyenne de la tension de la charge et celle du courant qui traverse. Donc, خرجنا la tension moyen ou خرجنا le courant moyen. P, trouver la capacité du filtre. بالنسبة P. Il a besoin de charge C. T'égale quoi? T'égale le courant moyen sur 2 fois F fois tension, l'ondulation de la tension au courant de la charge. لأن le taux d'ondulation t'égale quoi? T'égale l'indice de renflement fois tension maximale. مادام حنا ما عندناش l'indice de renflement دونك غادي نخدمو بها ديريكت اللي هي 0,5. واضح؟ دونك I moyen هي هادي هي 0,19 sur 2 fois 50 fois 0,5. Donc 0,9 sur 2 fois 50 fois 0,5. Donc c'est 3,8 fois 10 à la puissance moins 3 farad. واضح؟ دونك تساوي ليا 380 ولا 3800 ميكروفاراد. الا بغيت نحول الميكروفاراد بين نخليها بالفاراد اللي هي 3.8 في 10 أس ناقص 3. واضح؟ هادشي راه غير التطبيق ديال ديك العلاقه اللي شفنا. دونك بالنسبه لبي ديتيرميني لا فالور ماكسيمال دو لا طونسيون ريدريسي. سي ديتيرميني لا فالور ماكسيمال. لكن نعرفوا بان لونديلاسيون دو لا طونسيون بون دو لا شارج دلتا في تيغال يو ماكس موان يو مين. هاد العلاقه اللي ما فاهماش يرجع الفيديو الاول ديال الفلتراج راه غادي يسيبها باش يفهمها. دونك ديتيرميني لا فالور ماكسيمال بالنسبه للاي ماكس تيغال كوا تيغال دلتا في بلس طونسيون تساوي دلتا في موان اي ماكس. ديتيرميني لا فالور. دونك هنا راه باغيين لا فالور ديزولي كنعتذر كنديتيرميني لا فالور مينيمال. مو باغيين لا فالور مينيمال ماشي لا فالور ماكسيمال. دونك اي مينيمال تيغال كوا تيغال I max moins delta V. Donc tension maximale déjà خرجنا question A. I max هي 29.91 ناقص delta V اللي هي l'ondulation de la tension au borne de la charge اللي هي 0,5. Donc ندير l'application numérique 29.91 ناقص 0,5 كتساوي لي 29.41 29.41 فولت. دونك هي الطونسيون مينيمال. واضح؟ بالنسبة دي تروفي لا طونسيون انفيرس ماكسيمال ابليكي à chaque diode. Trouver la tension inverse. Tension inverse maximale égale 2 fois IE fois racine 2. باش درنا 2 لحقاش عندنا دوبل التيرنونس و في 1 هنا قالك لانفيرس صافي مابغاش نديرو فيديو طونسيون سورس غنديرو طونسيون دونطري. دونك 2 فوا في 1 فوا راسين 2. انا بحال كنخرجو طونسيون ماكسيمال
ولكن ملي قالك هو لانفيرس مبغاش نديرو السورسي غنديرو ديال لونطري. دونك تيغال 2 fois 220 fois racine 2. Donc 2 fois 220 fois racine 2. Donc c'est 622,25 volts. Il y a tension inverse maximale. فوالا دونك دابا انتهينا من كاع لي كيسيون بالنسبه للفلتراج ولا الرودريسمون. ما خاصش يبقى فيه شي اشكال. اي اكزرسيس تلاح لك في ليكزامان فان دو موديل ولا اكزامان فان باساج خاصك بالدارجه خاصك تاكلو، لان كاع لي ريلاسيون شفناهم، كاع التمارين اللي ممكن يتحطوا لك راه ديجا خدمناهم ووضحناهم مزيان. وحتى لي ريلاسيون ماشي غير خدمنا بهم، درنا لهم حتى الديمونستراسيون ديالهم منين جات وشرحناهم مزيان. ودونك كلشي واضح، ما كاين حتى شي اشكال. كيف ما قلت لكم رغم هادشي كامل اللي بقات عنده شي صعوبه ما يترددش انه يخلي لي كومونتير ويطرح الاشكاليه ديالو. انا مستعد انني نتعاون معكم في سبيل الله. دونك دابا سالينا الرودريسمون، غادي نبداو ان شاء الله في ليكزارسيس ديال لي زامبليفيكاتور. دونك الكلام طرا عليكم، نتوقف عن هذا الحد لنكمل فيما بعد. ولذلك الحين استودعكم الله ولله ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.